تعالى بما ان احنا ذكرنا مجموعه من كبار الاصوات التي تطربك، انا من الناس اللي اول ما اعرف انه في اغنيه لمدحت اكيد هسمع مدحت صالح، يعني ما فيهاش هزار، ومع حفظ الالقاب طبعا، يعني خصوصا ان ابنه زميلنا العزيز يعني. ويا سلام سلم على التترات بصوت مدحت صالح، يا دين النبي يا دين النبي، يعني اللي هو ايه، اخر سلطنه اخر ملك. الفنان الكبير جدا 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 مدحت صالح عمل لنا اغنيه بعنوان كلنا نفس القرار، وده بالتزامن بالتاكيد مع احتفالاتنا رقم او احتفالنا التاسع بثوره 30 يونيو. تعالوا مع بعض نسمع الغنوه ولا ناخد الاول؟ لا ده احنا ايه ده، معقول استاذ مدحت صالح معانا على التليفون؟ يا دي الهنا يا دي النور، ازاي حضرتك؟ مساء الخير يا استاذ يوسف. مساء الخير يا فندم، ازاي الصحه؟ مساء الجمال عليك وعلى كل اسره البرنامج وعلى كل الشعب المصري يا حبيبي. ده مساء الجمال والسعاده والفل على حضرتك طالما سمعنا صوتك استاذ مدحت، طالما تطربنا تمتعنا تشجينا بصوتك الرائع العظيم. الاغنيه الاخيره احنا هنستاذن نسمعها سوا وبعدين ارجع لحضرتك مره تانية. أشكرك. ماشي على راسي. ربنا يخليك يا فندم. يا مصريين تحملوا المسؤولية معي ومع جيشكم ومع الشرطة. كلنا نفس القرار، أمنها مش اختيار، مصر أرض ترابها عرض وإحنا عاللي كارهها نار. كلنا نفس القرار، أمنها مش اختيار، مصر أرض ترابها عرض وإحنا عاللي كارهها نار. اسمح لنا نرضي بيكي ربنا، مش مهم مين يكمل مننا، البطولة إيدنا واحدة كلنا، إيد بتبني وإيد بتحمي وإيد تأمن كل جار. كلنا نفس القرار، أمنها مش اختيار، مصر أرض ترابها عرض وإحنا عاللي كارهها نار. مصر أقوى من الظروف وإحنا ما بنعرفش خوف، مصر جيش مليان صفوف، الكبير قبل الصغير مننا، مهما كان إحنا في ده والدليل، صعب مصر فينا ينكر الجميل، والهدف واحد وهو حلم جيل، أمن مصر خط أحمر مستحيل. كلنا نفس القرار، أمنها مش اختيار، مصر أرض ترابها عرض وإحنا عاللي كارهها نار. كلنا نفس القرار، أمنها مش اختيار، مصر أرض ترابها عرض وإحنا عاللي كارهها نار.